داون شيفت وستريت لاين وروح وسكر المكيف عشان تكسب اقصى قوه هورس باور من هذه الماكينه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد انقطاع دام 17 سنة عادت وأخيرا الأسطورة تويوتا سوبرا بطراز وجيل جديد، الجيل الخامس موديل 2020. هذه الأسطورة اللي عشقها كثير من الشباب، هذا الجيل الواعي كله يحب السوبرا. بسبب إيش؟ بسبب كثرة انتشارها بالأفلام، بسباقات الدريفت، فالسيارة حبوها الناس خصوصا بجيلها الرابع ومحركها الشهير ال2 جي زي. فعشان هيك حخليكم الآن تاخذوا لفة على الأجيال السابقة لتويوتا سوبرا من عام 1978 إلى حد عام 2002 عندما قتلت تويوتا الأسطورة وتوقفت لفترة 17 سنة وعادت بعام 2019. تويوتا سوبرا جي آر أو بما يسمى غازو ريسينج 2020 هي تجربتنا اليوم. بسم الله نبدأ تجربتنا. بكل صراحة أول ما طلعت السيارة كثير من الناس إنه لا، وين السوبرا القديم أجمل، السوبرا القديم أحسن، السوبرا القديم أقوى. هل بعمرك جربت السوبرا الموديلات السابقة وهل اختبرت السوبرا الموديل الحالي؟ في فرق كبير. السوبرا السابقة ما بحكي لك إنه فيها متعة قيادة خيالية، ولكن مع تعديل تحتاج تعدل السيارة من ناحية قوة. محركها قابل للتعديل، نعم ال2 جي زي وحتى ال1 جي زي بالجيل الثالث أيضا ممتازة التعديل، ولكن من ناحية أنظمة التعليق، من ناحية تسارع، من ناحية ثبات، من ناحية أداء، السيارة بدون تعديل ما في هذه الأشياء اللي بتشوفوها أنتم بسباقات الدريفت أو حتى بالأفلام بفاست أند فيروس مثلا باللون البرتقالي الشهير. أما هذا الجيل الجديد من السوبرا فعلا السيارة أفضل ميكانيكيا. يمكن الناس حبت الشكل هذيك، شايفين الانتلاق والأصوات، هاي السيارة ستوك من المصنع، ولكن هل تتعدل وبقوة أكثر من السابق؟ حننتظر ونشوف. اصلا في كثير شركات تعديل اطلقت كيت تعديل خارجي ميكانيك لهذه السياره، خصوصا محركها حافظت تويوتا على هويتها بالسوبرا كستة سلندر خطي وكدفع خلفي. فالسياره شاصي قصير ايضا صالحه للدرفت، وشفناها اصلا بمهرجان جودول مثلا كانوا مسوين السياره درفت كار ولكن سواب انجن فحاطين عليها 2 جي زي لانه كان بشكل سريع بدهم يخلصوا الموضوع. ولكن هذه السياره توي كارز تشتريها انت تعدلها نفس الموديل السابق، ولكن كأساس اثنين مع بعض هذه 100% أفضل من الجيل السابق كستوك بستوك. فننتظر بالسنوات القادمة ونشوف الشباب شو حيسووا عليها تعديلات. الجيل الحالي من سوبرا الآن صار بالتعاون مع من؟ مع العملاق الألماني بي ام دبليو، فالسيارة تصنع بالنمسا. كثير من الناس قالوا لك يا أخي بي ام. طب عفوا هذا الشيء مو عيب، يعني خلينا نكون صريحين، انت بتشارك عملاق الماني بي ام دبليو فحلو تعطيه خبرات، يعطيه خبرات. واصلا جي ار اللي هو الغازو ريسينج قضوا وقت كبير جدا في حلبة ذرينج الألمانية، فكان في وقت ودراسات واختبارات عديدة ليطلعوا السيارة هذه. عرفتوا كيف؟ فتويوتا ساهمت. في ناس قالوا لك لا يا عمي اخذوا الزد 4 وغيروا عليها بس شكل. لا الموضوع ابدا مو بهالسهوله. شركه بي ام دبليو ما حتقعد تسوي سياره تقول لتويوتا يلا خذوها، لا، تويوتا استثمرت بتطوير هذه السياره، بتطوير الشاصي تبعها. اوكي نعم يمكن في داخليه شويه تشابه، ولكن تويوتا استثمرت وطورت على الشيء الاهم من الداخليه والازرار، الا وهو شاصي السياره، اساس السياره، انظمه تعليق السياره اللي هو اساس واصعب شيء ببناء السياره. واصلا شكلها صراحه الخارجي اجمل من الزد 4 بكل صراحه. سوبرا الجديده اضاءه عندكم ال اي دي، شكل مميز. عندكم انتم غطاء الصندوق الامامي كبير جدا، عندكم خلفه محرك 6 سلندر، حساسات اماميه موجوده، عم تشوفوا التبريد عملاق بكل مكان، البمبر الامامي. فانتم خبروني الان شو رايكم بتصميم سوبرا من الامام، بعدين تعالوا نشوفها من الخلف، لا من الجنب.
سوبرا 2020 من الجنب بكل صراحة أحلى مقطع فيها هو هذا. أنت وسايق السيارة تشوف المراية أمامك تحس وراك عضلات، السيارة تعطيك إحساس بالقوة بكل صراحة. الحلو انه عندك انت تصميم الرياضي مثل ما ذكرنا، فعندك اطارات بالامام اصغر من الاطارات الخلفيه من ناحيه العرض. جنوط السياره الاماميه بتكون عندك 255 35 على الجنط 19، والخلفيه بتكون عندك 275 35 على الجنط 19. وايضا الجميل نوع الاطارات المشن الموجوده على السياره. فرامل السياره حيجي دورها ان شاء الله ونختبرها في المكان الصح ان شاء الله. طريقة الدخول بالمفتاح موجودة، نظام النقطة العمياء أيضا موجود على السيارة. في عم نشوف أماكن بلاستيك مثل هي يعني شكل فتحات، ولكن هذه الفتحات مغلقة حاليا، يمكن تاركينها لجماعة اللي حابين يغيروا شوي في السيارة، فتقدر أنت تتحكم فيها وتفتحها بعدين إذا أنت احتجت هذا الشيء، ولكن صراحة كشكل السيارة جميلة. آخر شيء بتكلم عنه من الجنب هو سقف السيارة السوبرا جي ار 2020 اللي هو الدبل بابل روف. شو دبل بابل؟ يعني الفقاعتين المزدوجتين في سقف السيارة عشان تعطيك هالانحناء مكان أفضل للهلمت في حال تدخلت بسيارة بالحلبات فتضطر تلبس الخوذة أو الهلمت. أنا ذكرت هذا الشيء بأكثر من حلقة، تذكروا لي شو السيارات اللي فيها الدبل بابل روف. وأكيد نحن الآن يا تويوتا بانتظار النسخة المكشوفة أو خلينا نحكي التي توب من سوبرا مثل الجيل القديم، خصوصا التصميم مستوحى من طراز ال 2000 جي تي اللي هو اعتقد اسمه بوند، كان بال 67 لل 70 تقريبا. 2000 جي تي طلع من تويوتا. سوبرا 2020 من الخلف بكل صراحة أجمل من المقدمة. كل حد شاف السيارة أوه ماي جاد السيارة والله رهيبة طر من الخلف، خصوصا مع الديفيوزر الخلفي الموجود. عندك ضوء المستمد من سيارات فورمولا 1، عوادم مزدوجة، وأكيد بعد فترة حيطلع العوادم ولا تصير كواد تيبس بنسميها، حساسات خلفية موجودة، كاميرا موجودة، وبصمة السوبرا. على فكرة يعني ما لهم زمان يعني مسجلين سوبرا كعلامة تجارية، جربوا كم مرة ولكن كان المفروض يكون مستمر الجيل، فعشان هيك بلشوا بال 2010 اعتقد هذه العملية، حتى طلعنا السيارة قبل كم سنة تسجل اسم سوبرا كعلامة تجارية. وبالمناسبة لوجو السوبرا نفسه تغير كثير عبر السنوات من اول ما طلعت، خصوصا اول ما طلعت بالسبعينات كانت هي عبارة عن نسخة مطورة من السيليكا، فكان تصميم اللوجو تبع السوبرا بالبدايه مستمد من السيليكا، بس غيروا الاورنج الازرق، بعد فتره تغير كمان مره وتغير حتى وصل لهذا الشكل كلوجو. اضاءه ال دي موجوده بالخلف. وبالنسبه للصندوق الخلفي طبعا عندكم هذا مفتاح السياره. حبيت الديتيلز انا الموجوده هون، الخط الاحمر شايفين هو اسود مع بصمه تويوتا، والخط الاحمر اللي بالجنب. عندك فتح اغلاق صندوق خلفي تمام. صندوق خلفي تقريبا معظمه رايح للاطار الاحتياطي السبير، فما عندك مساحه كبيره بكل صراحه، ولكن هاي السياره 2 سيتس او مقعدين فقط، صعب جدا انك تتنقل فيها بمسافات طويله بين المدن، فحتكون سياره يعني انت لحالك ما بتكون عائليه، يعني معك شنطه جيم شنطه لابتوب امورك تمام، وفي اكسس على طول بتدخلك لمقصوره السياره الداخليه، يعني موصول الدبه او الصندوق الخلفي موصول مع المقصوره الداخليه للسياره، مع وجود هذه الشمسيه عشان تحافظ على الأغراض الموجودة. حبيت الجناح البيلد إن أو المبني أو المدمج بهيكل السيارة والغطاء نفسه. والآن قبل ما نطلع نشوف السيارة من الداخل حنترككم مع فاصل طربي صغير. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا تشغيل عن طريق الزر. اول ما تشغل السياره صراحه صوتها جميل هيك كاكزوست خفيف، باك فير خفيف. طبعا سمعتوا صوت اول ما تشتغل، فالناس اللي اوه صوت بي ام، يا عمي تعاون يا عمي تعاون، فلوس مع بعض اشتغلوا مع بعض. شاشه مقاس 8.8 انش، تعمل باللمس، فيها كل مواصفات انت بدك اياها كنافيجيشن، تطور مراقبه سيستم السياره ومواصفاتها. عندكم انتم نظام صوت مكون من 12 سماعه، مقاعد جلديه. الحلو انه في الامارات العربيه المتحده تجي السوبرا كلها فول اوبشن، يعني ما عندك خيارات ثانيه بالاوبشنات، هي هذه فل ما في غيرها. عندك ممكن تختار بالالوان، الفرق بالالوان يدوب كم الف، يعني سعر السياره 229 الف درهم، بيطلع عندك كم الف على حسب اللون، عرفتوا كيف؟ فبس هذه معلومه صغيره. عندك عجله القياده، عندك جلد ما بين احمر واسود، كنت اتمنى يكون عجله القياده اجمل من هيك بكل صراحه. في شيفتنج بادلز، وعندك انت اوريدي الجير شيفت باي واير، مع وجود عندك التبترونيك موجود على الجير. الهاند عندك الكتروني، كمان كنت اتمنى الهاند يكون موجود
بشكل تقليدي لعشاق الدرفت والاستعراض بالسياره، انه سياره فن بالاخر انك تستمتع فيها. فتخيلوا لو كان هاند بريك تقليدي نفس الموديلات السابقه او اي سيارات ثانيه موجوده في الشارع، فاعتقد حتكون السياره ممتعه اكثر وتستقطب الشباب بفئه اكثر، خصوصا مدفع خلفي وشاصي قصير. عندك وضعيات قياده سبورت، وعندك انت الباركنج سنسر تشغل او تفصل، عندك التراكشن كنترول تفصل او تشغل ايضا، والسيفتي سيستم انك تفصل او تشغل الحساسات، وعندك هذا الاي اوف اللي هو انك تطفي او تشغل نظام الستارت اند ستوب اللي يوقف المحرك عن عمل عند توقف لفترات قصيره. هذا الكوماند سيستم ايضا عشان تتحكم في الشاشه في حال ما بدك تتحكم فيها باللمس، فيك تتحكم فيها ايضا من خلال هذا الكوماند سيستم. مساحه تخزين موجوده خلف الجير، مع وجود عندك انت مدخل يو اس بي، وعندك مكان ولاعه. هنا عندك حاملات اكواب، وعندك بالخلف في مساحه تخزين صغيره حاط فيها طبعا انا شنطتي، وشايفين انا عندي السماعات شايفهم بالخلف، وعندي ايضا طفايه الحريق، مرايا كهربائيه بكل تاكيد، وعندك زر عشان تفتح الصندوق الخلفي من الداخل مثبت على الباب بالاسفل. شاشه عدادات امامك واضحه جدا بكل الاوقات، صبح ليل نهار شمس ما عندك اي مشاكل. عندك فيها كل معلومات بتهمك كسائق سياره، ايضا اضاءه داخليه LED لون ابيض. هذه السياره من الداخل هي تويوتا سوبرا 2020. تعالوا الان نطلع نتمشى على السياره، وعندي لكم مفاجاه صغيره او مو صغيره كبيره. تويوتا سوبرا على الطرقات. تويوتا سوبرا 2020 على الطرقات. أنا بالعادة ببدأ بالكلام عن محرك السيارة، ولكن أجلوا لي شوي محرك السيارة لأنه جاي الوقت المناسب. مثل ما حكيت لكم في مفاجأة صغيرة. تمام؟ نتكلم الآن عن شيء ضروري جدا، ألا هو هل السيارة هذه تصلح للاستخدام اليومي؟ بكل صراحة نعم. ليش؟ سيارة اقتصادية، سعة خزانها من الوقود بوصل 52 لتر، واستهلاكها للوقود أكثر من ممتاز كسيارة رياضية جي تي. ليش؟ السيارة تمشيك باللتر الواحد 14.4 كيلو متر. تخيل؟ فاعملوا لنا حسبة صغيرة وشوفوا الفل اللي هو 52 لتر كم بيمشيك من الكيلومترات. والحلو أيضا أنه السوبرا فيها جير ناعم سلس بالتبديل بالوضعيات العادية اللي هو ZF 8 سرعات، ووقت تحتاجه سبورت بيكون سبورت، وحتشوفوا كمان شوي كيف. تمام؟ السيارة السوبرا كأمان الآن، مواصفات الأمان، والأمان أولا وأخيرا بيد الله سبحانه وتعالى، ولكن السيارة مليئة بمواصفات الأمان. عندك رادار ذكي أمامي لتثبيت السرعة، عندك أنت وسائد هوائية أمامية جانبية، وعندك للركب فيها وسائل أمان عالية جدا، وصلابة الهيكل أيضا كويسة. بالآخر فيها تقنيات حديثة بالصناعة، وذكرنا السيارة فيها تعاون مع BMW وتصنع في النمسا، فاهتموا كثير بعامل الأمان بهذه السيارة. طيب كيف السيارة تنفع للاستخدام اليومي يا كريم؟ أول شيء سيارة اقتصادية مثل ما ذكرنا، شكلها ملفت للنظر، مريحة كأنظمة تعليق. يعني أنظمة تعليق عم تشوف أنا راكب سيارة رياضية للاستخدام اليومي بدون أي تعديل حتكون ممتازة جدا. فاللي بيبحث عن شيء فان تو درايف أو يعني ممتع بالقيادة، وبنفس الوقت بيعيش معك ما بيخرب إذا أنت اعتنيت فيه بدون أي تعديل بدون أي تزويد. يعني السيارة هذه ما صنعت فقط للناس اللي بتزود، لا، في ناس ممكن تاخذ هذه السيارة وتستخدم استخدام يومي، تفلل السيارة بنزين وتمشي بشكل كثير مريح، وتكون كثير مرتاحة بالسيارة، ويكون استهلاك الوقود منطقي. تداوم بالسيارة، تروح الجامعة، تروح الدوام بسيارة ملفتة للنظر، شكلها جميل، تكييف بارد، ما عندك أي مشاكل، فرامل ممتازة، ثبات حلو، أنظمة تعليق حلوة. هذا الحلو في السوبرا 2020، وتنفع معك لاستخدام يومي، وبنفس الوقت تنفع معك كبروجكت كار أو سيارة تعديل، أكيد ما عندك أي مشاكل. صار وقت الآن أتكلم عن محرك السيارة وأداء السيارة رياضيا ستوك بدون أي لمسة تعديل. بس عشان نتكلم عن هذه الأشياء ما حنتكلم في شارع عادي. مانيوال، تراكشن سبورت، سبورت مود، غيار عكسي، في حلبة دبي أوتودروم. تطلع المنعطف الأخير في السوبرا 2020، جازو ريسينج، داون شيفت وستريت لاين، وروح وسكر المكيف عشان تكسب أقصى قوة هورس باور من هذه الماكينة. طبعا هذه الماكينة يا جماعة الخير عندكم 6 سلندر على شكل خطي i6 بنسميها، يعني سعة 3 لتر. شوف أنا وصلت 210. خلونا شوي نتكلم بعدين نعطيكم جولة أكشن يعني في السوبرا، ولسه أول جولة. خلت يعني نسخن التواير شوي أو الإطارات عشان يصير تماسك بشكل أفضل. بنكمل كلام عن هذا المحرك الشهير الجميل صراحة. تيربو مزدوج الفراشات، سعة 3 لتر،
عندكم هذه الماكينة تطلع 335 حصان، والعزم بيكون عندك 500 نيوتن متر. هذه هون الزيكزاك في السوبرا الشورت شاسي ولا أروع. شوف كنترول السيارة فيها متعة مو طبيعية. أداء أنظمة التعليق صراحة، أنظمة التعليق الأمامية حسيت شوي أفضل من الخلفية. بشكل عام جميلة أنظمة التعليق، ولكن إذا كانت أعتقد شوي تعديل صغير حتصير السيارة في الحلبات ممتازة جدا. تخيلوا تويوتا تنزل هاي السيارة على سباقات 24 ساعة، ممكن شوية تعديلات خفيفة. شوف تراكشن بيتدخل بشكل جميل، ستريت لاين مرة ثانية، 0 ل 100 4 ثواني فاصل 3 أجزاء من الثانية، سرعة قصوى 250 كم في الساعة. هذه السيارة مع جير فيها اوتوماتيكي 8 سرعات زد اف، صراحة تجاوب الجير والأروع. هاي 210 ثانية لعيونكم. بريك نجرب. ما شاء الله ده البريك جبار. شوف أنا حتى مرتاح أدخل اللفة. لا فيني حتى أنا عملت بريك على 100، فيني أعمل بريك على 50 أعتقد وأنا مرتاح، أو يعني بين 50 وال100. تماسك عجلة القيادة، عجلة القيادة حتى وضعية الرياضية ناعمة شوي، لو تصير أجمد يعني حتحس شعور رياضي أكثر، ولكن مريحة السيارة. يعني أنا مو متضايق أنا عم بسوق السيارة في الحلبة صراحة. شوف عم بدخل باللفات سرعة 100 120. هاي ندخلها شوي أكثر، هاي بدها شوي. سامعيني تراكشن؟ شايفين؟ فيها متعة السيارة. حتى وأنا بدخل مرتاح على الكورنر الأخير. أنا حاليا سرعتي فوق 90. مرتاح. شوف الثبات، شوف الانسيابية. انسيابية السوبرا حلوة. عصرية دبي أوتودروم بالكاب تراك صراحة حلوة. اللي حبيته أيضا في السوبرا اختيارهم لنوع الإطارات، ميشلين بايلوت سوبر سبورت. صراحة إطارات السيارة عم تعطي قرب حلو على السيارة. أنا عن معطفات شايفين على حلبة دبي أوتودروم السيارة صح 6 سلندر، إلا أنه كنت عم بطلع بسرعات مو عادية صراحة يعني، ولكن شوفوا التماسك ما عندي خوف. السيارة عم تعطيني شوية درفت. شوف بس أنا أعطيها كنترول. شايفين؟ يعني ما يعني عم بحاول خليها تروح تفلت، مو راضي السيارة، شوية كنترول تمسك معك على طول. اوكي الان حنختبر تسارع تويوتا سوبرا جي ار 2020 ب 335 حصان في حلبة دبي أوتودروم. شكرا حلبة دبي أوتودروم على فتح أبواب الحلبة عشان نجرب نعطيكم اختبارات تماسك وتسارعات بشكل أفضل. حطيت سبورت، طفيت المكيف، كل شيء تمام عندك أنت. نجرب نعطيه فول بريك، فول بنزين، لونش كنترول أكتف. يا سلام. وصلنا 200 وهي 210 لعيونكم. بريك بريك يا فنان. فنان ما شاء الله. كيف عمور؟ ما توقعت توقف في السرعة. شفت كيف؟ كنا في نهاية يعني خلاص آخر الستريت لاين. شغل مكيف عشان عمور. أنا عمور يا جماعة انشوى، بس في شخص لو كان موجود والله انه حيزعل انه جيت الحلبة بدونه. عرفت مين هو؟ مصنع الطرب. صحيح؟ الطرب الأصيل. صحيح؟ ايه والله حيزعل لو عارف ان انا بالسومة بالحلبة وما قلت له. الآن نرجع ونكمل كلامنا بشكل رايق مع السوبرا.
كان أداء السوبرا 2020 بالحلبة وشفتوا التسارع. الصراحة أحلى شيء جرب سيارة بي آمنة وحلبات، ونعطيكم تسارع يعجبكم واستعراضات خفيفة. إن شاء الله عجبكم هذا المقطع. الآن رأينا ومختصر تجربة السوبرا 2020 والخلاص. خلينا نحكي كيف كانت السيارة. هذه السيارة لا تحكم عليها قبل ما تجربها، لا تقارن الجيل السابق بهذه السيارة بنسخ معدلة، لا قارن ستوك بستوك. أكيد الجيل الخامس الجديد أفضل بمراحل. وزن السيارة 1520 كيلو، فعندك أنت وزن يعتبر خفيف مع شاصي قصير، فأنت عندك سيارة فعلا تحس حالك تسوق كارتينج أحيانا. وفيها ثقة حلوة صراحة كثبات وأنظمة تعليق وتراكشن ممتازة السيارة، ما عندك أي مشاكل عليها. تعليقاتي باختصار على السوبرا. السيارة نوعا ما عجلة القيادة على وضعية رياضية كان ممكن تكون أفضل من هيك. ليش؟ بتحس السيارة فيها نعومة شوي بالوضعية الرياضية، لو كانت أقصى من هيك حتعطيني ثقة أكبر أني أروح فيها بمنعطفات بشكل أفضل. أنظمة التعليق مريحة نوعا ما من الأمام، أقصى شوي من الخلف، هذا الشيء عشان يعطوك أداء رياضي، ولكن السيارة مش مزعجة بكل صراحة. وآخر تعليق على السوبرا، كنت أتمنى يكون تصميم عجلة القيادة أجمل من هذا بكل صراحة. إيجابيات السوبرا بشكل عام، سيارة جميلة ملفتة للنظر، كل حد في الشارع شايف وعارف إنه هذه السوبرا وكله بيصورك بالشارع. السيارة اقتصادية في استهلاك الوقود، سيارة جميلة وهي ستوك، نشيطة وهي ستوك، حتى لو أنت ما عدلتها ما عندك أي مشاكل، سيارة بتعيش معك العمر، وعملية قوية نشيطة تسارعها جميل مثل ما شفتوا بالحلبة. أيضا من إيجابياتها أنه سيارة قابلة للتعديل بأي شيء ممكن تفكر فيه. إن شاء الله ما أكون نسيت أي معلومة بتهمكم، إذا نسيت سامحوني، أنا بشر مثلكم، بنسى أحيانا عادي، ما في أي مشاكل. ونحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. لا تنسوا اللايك، الشير، السبسكرايب والفولو بكل مكان. السلام عليكم.